السلام عليكم بنات، تنتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير، اموركم هانيه مرتاحين كما العادة، فرحانين ناشطين. Bon week-end ان شاء الله. تنتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير ونهاية اسبوع موفقة للجميع. اليوم ان شاء الله البنات جبت لكم فيديو جديد وفيه واحد العروض والهميزات خطيرين خطيرين كما عودتكم وكما غادي نعاودكم ان شاء الله من الان فصاعدا. عندنا في اديب شوب حصريا غادي يكونوا هاد البرومو كما تنقول لكم. وبالنسبة للفيديو اللي فات اللي ما تفرجتش فيه ترجع للقناة تلقى الفيديو ديال العطوره، هادوك العطوره ابتداء من 20 درهم، 20 درهم البنات. وبالنسبة اللي خدات pack فيه 5 د العطوره غادي يبقى ليها ب 100 درهم، غادي يبقى ليها كما قلت لكم ب 100 درهم. اليوم غنوريكم les sprays اللي عاد جاوني دابا في l'arrivage جديد، قلت انا نوريكم قبل ما يتسالى ليا stock، نوريكم في الفيديو دابا العطوره وال spray اللي جاو، ماشي تتسالى ليا stock عاد تنجي نوريكم. اليوم عندي هذا، نتمنى يكون واضح. هو دابا عاد واحد Love Smile، هذا ديال Beauty Secret، فيه واحد الريحة غزاله غزاله غزاله، فيه 250 مليلتر البنات، هانتوما 250 مليلتر، واحد العطر وواحد الرشه فيه خطيرة. وهذا ليكم البنات، بالنسبة للبنات اللي متبعينا دابا في الفيديو في القناة غيبقى لكم ب 30 درهم. هادو دابا هاد السبراي اللي غادي نوريكم غادي يبقاو ب 30 درهم. وكاينه عندنا فيكتوريا، ماشي Secret، فيكتوريا، نقول لكم شكون فيكتوريا، Great. هادي الاصل على فيكتوريا Secret، واحد السبراي ما نقول لكمش على ريحتهم، انا اللي شميتهم. كاين عندي هذا دابا جبت فيهم غير هاد les modèles هادو فيكتوريا Great، وها اللي حمقني انا ها هو، كل واحد والذوق ديالو. هذا زوين ولكن اللي سطاني انا هاد الفيغ هذا. هاد الفيغ هذا كما قلت لكم هذا تيحمق البنات. هادو هاد الشكل هذا جبت منهم واخا ب quantité كبيرة، جبت منهم غير جوج ديال النواع، mais هادو غادي يبقاو ليكم البنات ب 40 درهم، سمعتوني، ب 40 درهم. وبالنسبة la marque الاخرى ديال سبراي هادوك ب 30 درهم، هادو فيهم جوج ديال فيكتوريا. هادو الاخرين عندي فيهم جبت فيهم بزاف ديال الشكالات. كاين خلاص هذا اللي وريتكم دابا عاد، سمحوا لي l'appareil مالت ما شتهاش، تنزدح على الطبلة. هذا هاد الموف هذا شميتو ريحته غزاله غزاله غزاله. وبالنسبة لل localisation المرة اخرى عاوتاني نسيت ما قلتلكمش ال localisation، حنا كاينين في فاس في الاطلس في القنطرة د الليدو. بالنسبة لبنات فاس اللي intéressées، حنايا كاينين في فاس في الاطلس قنطرة د الليدو. اللي بغات شي حاجة عاد تواصل معايا ومرحبا بها والف مرحبا. كاين هذا الموف وكاين هذا حتى هو. هادو كاملين دابا اللي غنوريكم 30 درهم. ريحته فنه هاد ال rose، والله حتى رائعة رائعة هاد ال rose. كاين هاد ال rose غنكمل لكم على كاين هاد الحمامر Kiss Me More Pretty Secret حتى هو. هذا داير بحال ريحه العود مجهد شوية. هذه هي القريعه ديالو تتكون هكا. هذا كاين هاد ال rose هذا كذلك، هذا شوف واش لا même هذا نفسه، غير هزيت ال double من stock ما رديتلوش غاية، حاولت نهز حبه من الحاجة باش ما نكثرش عليا السلعة اللي هازه. كاين هذا عمرت ال partie قدامي. كاين هذا حتى هذا هزيت منه جوج. هذا كاين هذا حتى هذا كنت هذا هزيت منهم تعايلي جوج. كاين حتى هذا نشمو بعدا ديال ال vanille. هذا واعر حتى هو ديال زهره ال vanille. دابا هادو هما سبراي اللي جت حاليا، واخا منهم quantité، ولكن انا نحاول نصدهم لك هكا. هادو ديال Pretty Secret وخلاص Victoria Secret كاين هادو، ماشي Victoria، désolée، Victoria Great Secret، راه la deuxième ديال فيكتوريا. هادو البنات. دابا غادي نزول لكم هاد les sprays. هاد les sprays انا تنحيدهم قدامي باش ما يديروا لياش dérangement. نجيو للعطوره اللي صورت لكم داك المرة اللي قلت لكم غادي يبقاو. هادي ديال Scandal كاينه اللي وريتكم في الفيديو الاخر. هذيك تتبقى، نفتحها ونوريها لكم، تتبقى ب 20 درهم. mais هذه البنات هذه تتبقى ب 35 درهم. هذه l'origine ديالها، هذه نفتحها ونوريها لكم. هذه l'origine ديال هذيك، انا نفتح لها l'emballage ديالها باش نوريكم القريعه ديالها. وقبل ما نفتح العطر، والله الريحة سبقاتني. غير بالنسبة لهذا تجي في هذا l'emballage هذا، يسمحوا لي على التصوير، راني عاد تنتعلم، يصبروا معايا. تجي هكا، هذه كاينه la deuxième اللي قلت لكم 20 درهم، هذه ب 35 35. هذه ماشي ال deuxième ديالها، ولكن العطر اللي تجيو تشمو العطر راه باين واضح صافي. هذه كما قلت لكم واضحة، هذه باينة حتى من اللون حتى من الاخرى. نشوف واش عندي هنايا. هذه فيكتور Scandal Paris، نشوف ولا كانت عندي الاخرى ال deuxième ديالها، غادي نوريها لكم ان شاء الله. غير هذا دابا نوريها لكم فيديو اخر، نحطهم لكم بجوج. هذه ال deuxième والاخرى غير les copies ديالها. هاد راه من العطر ديالهم باينة البنات، والله باين العطر من العطر. هنا كاينه هذه قلت لكم 35 Scandal. هذا ال copie ديال فيرزاتشي 45 درهم البنات. انا نوريكم القريعه ديالها كي دايرة cute، ونقول لكم الريحة ديالها كي دايرة. شفتوا القريعه ديالها كي دايرة البنات؟ ناضيه. شتي نشمها بعدا، نسيت ما شميتها حيت هادي انا ما عاد جبتها دابا، ما عارفاش البارفان ديالها. هذا رائع لا بالنسبة للقريعه لا بالنسبة للعطر، وتيبقى في الحوايج هاجي شي حاجة مزيانه. هذا قلت لكم البنات ب 45. هذه ال copie ديال فيرزاتشي. هي هذه والله تعاطي الريحة ديالها. تكون بحال هكا. هادي نوريكم واحد العطر، mais ما غاديش نفتحو هذا. هذا. يبقى البنات هذا original 120 درهم. هذا تيبقى ب120 درهم. هاد العطر هذا نوريكم، هذا نجيب لكم Evidence، غنفتحها معاكم. ها هو نوريكم قريعتها كي دايرة. شي حاجة غزاله، فيه 55 مليلتر. على وديكم انا نشمها، انا نقول لكم الصراحة زوينة زوينة، خايبة خايبة، ولكن Evidence ما يمكنش دير شي حاجة خايبة، واخا ال copie mais تيكون حتى هو زوين حليلو الصراحة الله. هذه Evidence. بالنسبة لل prix ديال Evidence هذه تتبقى ب30 درهم، هذه ب30 درهم البنات. هاد Evidence تتبقى 30 درهم، هذه ب30 درهم. بالنسبة Scandal اللي وريتكم الصغيرة، راه كاينه الكبيرة ديالها، كاينه الكبيرة ديالها. غنوريكم وحده اخرى. Attendez البنات، راه عاد راه ما وريتكمش العطوره ديال بالنسبة les hommes، بالنسبة للرجال هادو كنخليهم فيديو عاوتاني بوحديتهم. هادي تنظن Diamond، هادي التليفون طاح. هادي ديال باري، هادي شوفوا على قريعه كي دايرة، شوفوا الجمال كي داير، قريعه ناضيه الصراحة الله، قريعه رائعة. طلع الطيار ديالها في فم هادي حيت تتعجبني تنجيبها. هادي فنه البنات، حتى هي باغي القريعه ديالها هي هادي هكا تتجي. دابا تندار التصوير كان احسن من قبايلات، الزاوية ديال التصوير احسن. هادي باغي هادي بالنسبة لباري. خلاص هادو ها هما les Evidence باري Scandal، وهذيك ديال فيرزاتشي اللي حليت باش نوريكم. هادي هادو اللي حاولت نجيب.